الجزائري من مساندة الصحراء الغربية، ما القصة موقف هذه. الجزائري؟ موقف الجزائري بعد مساندة. ماهوش لا، لا، لا. الموقف الجزائري، موقف حكام في الجزائر بصفة غير شرعية سندوا، اما الشعب ماهوش مساند. حنا كاع ماناش مساندين. ماناش مساندين الصحراء الغربية هذه. حنا مساندين، نعرفوا بلي المروك دولة مملكه المغربيه نعرفوها. ما عندنا ما دخل. وما عندنا حتى مشكل مع المروك. المروك خاوتنا، بكري كنا دولة الامازيغية دولة واحده، ويصلوا ويصوموا، خاوتنا ومرحبا بهم. عمرنا احنا كنا ضدهم. مشكل بين انا راه ضد فرنسا. فرنسا كي تقول عند فرنسا ولا تحب ندير الحرب مع فرنسا، انا نروح معك، بصح باش انا نحارب جيراني. الرسول صلى الله عليه وسلم هو اللي وصانا على الجار: من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليحسن الى جاره، من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم ضيفه، من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليقل خيرا او ليصمت. بيناتهم. شكون اللي بيناتهم؟ soi-disant على المروك مع الصحراء الغربية. يا اخي، انا كي نعطي قولي نقول بلي البوليزاريو ماشي دولة والمروك دولة. Voilà. البوليزاريو ماهوش دوله، هذا رايي. Oh.